بالنسبه للناس اللي تعانيوا من الكحه، من السعال الشديد، ضيق في التنفس، ارتفاع في درجه الحراره، اللي عندهم الالام في الحلق، اليوم غادي نشارك معكم الوصفه اللي نفعاتني بزاف واللي خلاتني انني نوقف على رجليا بعد ما كان جاني واحد المرض خايب بزاف. ما نعاودش لكم لدرجه انني ما بقيتش يعني لا كناكل لا كنوقف لا حتى شي حاجه. مشى ليا الذوق كذلك، مشات ليا الحاسه ديال الشم، ما بقيت كنشم والو. جاتني يعني لاغريب صعيبه بزاف، الكحه، واحد الضيق في التنفس اللي صعيب بزاف، كذلك الارتفاع في درجه الحراره. فالوصفه اللي خلاتني انني تشافيت وتعالجت من اول يوم، يعني كتبان لك النتيجه وكتحسوا بواحد الراحه، هي هذه اللي غادي نبارطاجي معكم اليوم. وبما ان يعني هذا الوقت هذا صراحه كل شيء طايح، كل شيء كيعاني من لاغريب، كل شيء جاتو ديك الكحه، لدرجه اننا يعني كنمشيو نعسو كتجينا ديك الكحه مع يعني كنتكاو على المخده، كتجي ديك الكحه اللي كتفرع لك الراس ديالك. فهاد الوصفه اللي غادي نعطيكم اليوم وصفه ان شاء الله ان شاء الله غادي تاخذوها وغادي ترجعوا تشكروني عليها. يعني وصفه ما كتخليش نهائيا داك الالم ديال الحلق اولا داك الضيق في التنفس اللي صعيب بزاف، اولا حتى يعني داك الكحه. وكذلك كتنقي الصدر، كتقوي الجهاز المناعي وكتقوي لك يعني الذات ديالك. هاد الوصفه المكونات ديالها بسيطه وغير من المنزل ديالكم. اشنو غادي نحتاجو فيها؟ عندنا اول مكون اللي هو الزعتر، كيف ما كتشوفوا معايا. الزعتر بطبيعه الحال كتاخذوه كتنقيوه مزيان وتتاخذوا ملعقه كبيره، كتضيفوا عليها كاس ديال الماء وغادي ندوهم على النار، كتخليهم تقريبا واحد 15 دقيقه على نار متوسطه حتى يطلق داك الزعتر مزيان. ومن بعد غادي نخليوه تيوجد. وغادي نوجدوا دابا المكونات الاخرى. شنو غادي نحتاجو؟ غادي نحتاجو لهاد العرق ديال الزنجبيل اولا ديال السكينجبير طري كما كتشوفوا معايا. غنحتاجو لواحد القطعه ديال الزنجبيل كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. بالنسبه للمكونات هادو بساطين يعني ساهلين متوفرين في اي بيت، ولكن يعني هاد الوصفه كتنفع بزاف. علاش؟ لانها كتعاون، واخا يعني كتاخذوا الدواء قدر يعني الطبيب يخرج لكم لا فيتامين سي اللي كيقوي المناعه بزاف. يعني الناس كاملين اللي كيتصابوا بلا غريب يعني كياخذوا مع الادويه اللي تيخرج لهم الطبيب، تياخذوا داك لا فيتامين سي، كياخذوا الادويه يعني اللي كتقوي الجهاز المناعي. فهاد الوصفه هذه اللي غنعطيكم اليوم هي وصفه يعني كتعاون على داك الدواء اللي غادي تستعملوا اللي كيعطي الطبيب. وحتى انا ما مشيتوش كاع للطبيب، يعني اللي ما مشاش للطبيب ولا شي حاجه راه تيستعمل هاد الوصفه، راها زوينه يعني من اول يوم كتحسوا بالراحه، لان فيها مكونات طبيعيه اللي كتقاوم دوك النزلات ديال البرد، كذلك كتنظف لك الصدر ديالك من داك الميكروبات، كتسرح دوك القصبات الهوائيه و ما كتخليش داك الضيق تاع التنفس، وغترجع لكم الحاسه ديال الذوق وكذلك الحاسه ديال الشم. يعني الا ما كنتوش كتشموا ولا ما كانش عندكم داك اي حاجه كليتوها كتجيكم باسله، كتجيكم المذاق ديالها ماشي هو هذاك فلوغو ديالها، فغادي تستعملوا هذه الوصفه غتلاحظوا ان يعني غتحسن يعني الحاله ديالكم. كما كتشوفوا معايا عندي داك العرق ديال السكينجبير كتقشروه بطبيعه الحال وكتحكوا في الحكاكه. اهم حاجه يعني تكون رقيقه. من بعد تناخذوا واحد الكاس اللي كنديروا فيه هاد السكينجبير. انا مهم عرفت بان غادي تسولوني على هاد العرق ديال السكينجبير، واش الا ما عندكمش هذا طري واش ممكن تستعملوا الاخر مطحون؟ ممكن يعني تستعملوه، لان بزاف يعني الاسئله كانوا جاوني من قبل يعني في وصفات سبق لي شاركتها معكم. ممكن ديروا سكينجبير هذاك المطحون، ولكن هذا كيبقى اكثر فعاليه. من بعد ما يعني كيغلى داك الزعتر كنصفيوه مباشره فوق هذاك الزنجبيل كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للكميه ديال الزنجبيل يعني ما تكثروش، غديروا واحد قطعه صغيره ديال الزنجبيل هكا كما كتشوفوا معايا في الفيديو كيف ما شفتوا معايا. وغنخلطوا هاد المكونات هادو جيدا كما كتشوفوا معايا. هنا واحد الملاحظه، من احسن انكم
تضيفوا داك السكينجبير، تضيفوا داك عفوا داك الماء ديال الزعتر وهو غليان مزيان، ضيفوه على سكينجبير هكا باش يطلق لكم ديك المفعول ديالو. من بعد غادي ناخذ واحد نص ديال ليمونه اولا حامضه مزيان. هذا بزاف انا كنستعملو صراحه بزاف في هاد الوصفات ديال هادو ديال البرد وديال لاغريب. علاش؟ لانه غني بلا فيتامين سي، فتناولوا بزاف الاغذيه اللي كتقوي الجهاز ديال المناعه، بحال مثلا البرتقال اولا هاد الليمون مزيان بزاف. مزيان لانه كيحتوي على لا فيتامين سي اللي كتقوي لينا الجهاز المناعي، كذلك كتاتاكي لينا دوك النزلات ديال البرد، ومزيانه بزاف للضيط ديالنا. كنضيفوا ملعقه كبيره كما شفتوا معايا، وغنخلطوا هاد المكونات هادو مزيان. من بعد ما غادي نستعملوا هاد المكونات غادي نضيفوا واحد تقريبا ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون مفيد بزاف هاد الوصفه، ما كيخليش ديك الحنجره ناشفه بزاف وفيها داك الحريق وداك الالام، فيعني كيرطب لك الحلق ديالك. فمع ديك الكحه بزاف مع داك الحريق يعني اللي كيكون في الحلق، كي شويه يعني الانسان تيتعذب في ديك الفتره اللي كيكون مريض. من بعد ما درت هاد المكونات غادي نخلي هاد الوصفه تقريبا واحد المده ديال 15 دقيقه، يعني ربع ساعه هكا، بلا ما هاد المكونات كيطلقوا لينا مزيان. ومن بعد غادي نرجع معكم باش تشوفوا معايا التتمه ديال الوصفه، وكذلك تشوفوا معايا كيفاش غادي تستعملوها. دابا غطيتها كما كتشوفوا معايا، كتغطيوها ضروري بهكا بشي اي حاجه يعني كتغطيوها وكتخليوها على جانب. بالنسبه لهاد الوصفه سهله، يعني تحضروها في 5 ديال الدقائق، يعني سهله، ما كتاخذش يعني وقت كتير، وكذلك المكونات ديالها بساطين. مهم من بعد ما غادي توجد ليا غادي نرجع معكم. اللي محتاجه لشي وصفه البنات خليوا لي في التعليقات، وكذلك ما تنسوش انكم تشاركوا هذه الوصفه مع اي واحد يعني عندكم في الواتساب، اي واحد تتعرفوا شاركوا مع هذه الوصفه، لان بزاف الناس محتاجين هذه الوصفه، لان كل شيء مريض في هذه الفتره هذه. شاركوا هذه الوصفه هكا باش ان شاء الله تديو الاجر، وكذلك الناس اللي مرضين ان شاء الله يستعملوا هذه الوصفه ويجيب الله الشفاء، وتكونوا حتى نتوما سبب في الشفاء ديالهم وديو الاجر. بعد ما مرت 15 دقيقه رجعت معكم. تنصفيو هاد الكميه هذه ديال هاد المكونات، كنصفيوهم مزيان كما كتشوفوا معايا. خلاص دابا هذا الزنجبيل راه طلق داك الفوائد ديالو. هذه وصفه طبيعيه كتقاوم لك النزلات ديال البرد، كذلك يعني ما كتخليش لك لا الام ديال الصدر او لا ضيق ديال التنفس او لا ما كتخليش يعني داك الالام، وكذلك يعني غتحسوا بواحد التحسن من اول يوم، غادي تحسوا بالراحه وغادي يختفي لكم داك الالام والكحه. من بعد غناخذوا معلقه ديال العسل طبيعي، يكون عسل ديال النحل، لا داعي انكم تستعملوا عسل ديال السكر لانه ما فيه حتى شي منفعه. عسل النحل طبيعي فيه بزاف ديال الفوائد بالنسبه للجسم ديالنا، وهو يعني شفاء يعني تام لهذا لهاد النزلات ديال البرد وكذلك الكحه، ومفيد بزاف. العسل الطبيعي راه غني عن التعريف، راكم عارفين الفوائد ديالو بالنسبه للذات ديالنا. كنديروا ملعقه صغيره ونخلطوا المكونات كاملين مزيان كما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لكيفيه استعمال هذه الوصفه غادي تناولوها قبل النوم، ملي غتبغيو تنعسوا غادي تناولوا هذه الوصفه، وغادي ان شاء الله في الصباح تحسوا بالراحه، تحسوا بداك حتى النيوف اللي كيكونوا مسدودين ما كتشموا والو، كيكون عندكم القصبات الهوائيه يعني
حتى هي مسدوده، كتكون داك الضيق ديال التنفس، كذلك الحلق، كاع هاد المشاكل كلهم غادي تحسوا بواحد الراحه وما غتبقى حتى شي حاجه. ممكن تناولوا هذا المشروب هذا قبل الفطور. الا مثلا حضرتوا الوصفه شربتوا منها كاس وبقى واحد الكاس، فغتدفيوه في الصباح وغتناولوه قبل الفطور. قبل الفطور بواحد 5 دقائق 10 دقائق وغتفطروا عادي. وان شاء الله غادي تجربوا هذه الوصفه وترجعوا تشكروني عليها في التعليقات. نتمنى ان شاء الله الشفاء لاي واحد مصاب بلا غريب او لا بنزله البرد او لا بالكحه. الله يشافي الجميع، واي واحد يشوف هذا لا فيديو وتيكح يعني حاليا الله يشافيه. ونتمنى لكم ان شاء الله الصحه والسلامه وطول العمر يا ربي. وغادي نقول لكم تهلاو ليا في راسكم. الا بغيتوا تسولوني شي حاجه مرحبا خليوا لي في التعليقات ان شاء الله نجاوبكم. وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف. غنتلاقاو ان شاء الله مع وصفه جديده مع فيديو جديد، ومع السلامه.